على ساعتي وعلى ايامي عملتها déclaration للتاريخ تقعد لي. نحبها تخرج لان المخرج صعيب بلاصتهم. غير مني على خاطر خديت لها حلمي. صور ال prod في يقتلونا. نتعرض للهرسله. ان شاء الله ربي يعطيني الصنعه. ما نتصورش كل صدق يعني. نحسك raccord، انت دي في كل عرس تحضر، انت تبدا باش تعمل تغطيه كان كي يبدا عرس، ما فماش عرس ما تجيش. saison 2 donc ديما العباد باش تطلع كونه تكون اقوى من ال saison الاولى. donc خدمنا، طورنا في الخرافة نتاعنا، طورنا في القصه، حلينا plusieurs axes، زدنا شخصيات جديده، عملنا fraîcheur جديده. ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجاب المتفرجين. اللي يخوف هما les axes جدد وال personnages الجديده، خاطر اللي عندك قدم هذوكم valeur معناها مريقله، معناها قبلوهم العباد. ديما تخاف من les axes جدد، est-ce que يقبلوهم ولا لا. يا اخي ال loge نتاعي وحده وين؟ سامحني، شبيني ما عنديش loge وحدي؟ Mais tournage annulé بالنسبة ليا، مش هكا في هوليوود انا. ساعة merci beaucoup، بعتني على العباد لبرا خاطر بنات يقطعوا لي في دبشي وشهره، ماك تعرف معناها. Merci beaucoup على l'interview. قول لي شنو تسالني؟ اسمعني، انا راني نمشي ناقف غادي وانت كمل l'interview وحدك. باهي OK، نقبل نعاود تجربه مع باسم الحمراء ولا خاطر التجربة محلاها على الاخر. سواء l'équipe technique ياسر engagée، باسم ياسر engagé في اللي يعمل فيه، فكرة originale برشا، شيخت برشا بدور بالها. بالحق ممثلة كسب الخبره، بارك الله. الحمد لله يا ربي. وعلى وجوج. ساعتي وعلى ايامي عملتها déclaration للتاريخ تقعد لي. شخصية استانست بها فاطمة معناها على الاخر، وخدمت برشا برشا على والده ربي يفضلها، donc كلي ياسر عزيز عليا الشخصية وتحبت وعندها les fans نتاعها. ان شاء الله ربي يعطيني الصنعه. ما نتصورش كل صدق يعني. مدام وجيهة يعرف يمثل شكشوكه. Bien sûr، هذاك زميلي بالحق. الله الله. هذا زميلي. شكشوكه ولا برهوم؟ برهوم. شنو اصعب حاجة هكا في التجربة هذيا كونك تمثل؟ حتى شيء أصعب حاجة. سهله. كل شيء سهل، سلمي لك أبا حلو. والله نحشم والله. لما محلاها على الاخر، وخاصة كي تبدا تخدم في عمل ناجح. الحمد لله ال saison اللي فاتت نجح برشا، donc السنة تبدا مرتاحة اكثر. وانا الحقيقة arrière القدام نحبه اكثر على اللمة خاطر نعملوا جو. يا اخي فوزي بن قمره شكون جابه؟ ها؟ فوزي بن قمره شكون جابه؟ انا جبته. بالحق؟ نموت عليه انا وبلها. يا قمر الليل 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 انا ذقت الويل. عجبك جو التسعينات؟ عجبني ونتمنى له حظ سعيد وسيكون له شأن كبير جدا ان شاء الله باذن الله. هو السلسالي. محلى محلى. عملنا نكتشف في الممثلين وفي الاجواء وفي كل شيء وفي الحكاية. السنة كان متمكن من كل شيء وشيخ. انا من عمناوي يعني je suis fan بال série وكل، donc يكلمني سنة فرحت برشا وقلت له راني معاك. الفترة ذيك تجبد برشا الناس و émotionnellement تخليهم يتعلقوا بالعمل، وزيد le côté humoristique في العمل هذا، هكا فما des improvisations مع وجيهة، مع بسام، مع الممثلين كل، مع العجيمي، مع سامية الحامي زادت تتفرجوا فيها ممثلة حلوة. زميلتك. زميلة وجيهة قالت لي، مش زميلتي. نحب نحكي على خلافي مع محمد سويسي في البلاتو، تعرضت للعنف في arrière قدام، نتعرض للعنف. والله برقاوي في arrière قدام رجع 30 سنة لتالي هكايا حسب ال calcul. باش تشوفوه في صحيح نفس الحكاية معناتها بوليس، اما بوليس نتاع عام 92 91. غايره مني. خذيت لي l'ex نتاعي. غايره مني على خاطر خديت لها حلمي. l'étiquette اللي ديما ملصقينها لي نتاع اللي ديما تضحك وهكا مهبوله وشعنونه ولهلوبه والكل هذاك الكل ما فماش. معناتها بسام قال لي راك السنة tu vas être complètement différente de l'étiquette اللي مساسين راك بها العباد. الحقيقة فرحانة برشا باللمه الحلوه، عندي برشا ما خدمتش مع وجيهة، لبنى، العجيمي، جلال الدين السعدي، ال groupe كامل. خاصة ولدك بسام. محمد سويسي كل، ايوه بسام، اي بسام. في الدور فما حاجات جدد معناتها تزادوا في الجزء هذايا، ان شاء الله زاد تعجب العباد اللي باش يتفرجوا فينا وكل. كيفاش كانت تجربتك سامية في arrière قدام؟ والله expérience فرحانة بها برشا. نشكر بسام على الثقة مرة اخرى. فاتن حمامه، فاتن حمامه، تعرفها فاتن حمامه؟ voilà، انت ايش قالك؟ ما كريتني نمثل برشا. ما شاء الله. ان شاء الله ربي معاك. فما 10%. ان شاء الله ربي معاك، هكا هو انتهى الموضوع، تفضلي. مستحيل يوفى رمضان السنة وما نحكيش على مسلسل arrière القدام في الجزء نتاعو الثاني تاع بسام الحمراوي، كيما حكيت على الجزء الاولاني رمضان عمناول. بسام الحمراوي كان ذكي وعرف كيفاش ما يعاودش روحه وما يقعش في التكرار، وعرف كيفاش يعاود يخلينا نغطسوا معاه في زمن التسعينات الجميل ونعيشوا معاه ال nostalgie، حاجات عشناها من قبل وحبيناهم ونتمناو كان يعاود يرجع بينا الوقت ونعيشوه مرة اخرى. بسام الحمراوي عرف كيفاش يخلينا ندخلوا في comparaison بين الواقع المؤسف نتاعنا توا وبين زمن التسعينات الجميل. trois points خدم عليهم: التربية والاخلاق وخاصة القدر. القدر بين ال prof والتلامذه نتاعو، القدر بين الخو واخته، القدر بين الراجل ومرته، القدر بين كبار الحومه وصغار الحومه. القدر اساس كل مجتمع. احلى بسام الحمراوي، برجولية ابدعت، ان شاء الله من حسن الى احسن خويا وبالتوفيق. Non صح. السيدا كل لابسه بالباهي تبان والله مانيش فاهم en fait. قول figurine. صحيح تقول figurine. Comique. اسمع، عسلامة. I'm so excited today to play with you. بربي بربي. Franchement, ouais, j'aime bien. Ah. والله ما راهو تنجو بالرسم راك unique على الاخر. Yeah. You got the moves, Ça pique, pique, pique un peu quand même. Je cuisine pour une personne depuis au moins 6 semaines. Ça fait tic, tic, un peu quand même. Pique, pique, ça me fout la haine. Donc هي مثلت في arrière القدام، وياسر فرحان اني اول apparition في حياتي في مسلسل في رمضان كانت في ال série هذيك، معناها خاطرني déjà تفرجت على ال saison الاولى كيف برشا عباد هوني، و en plus personnage اسمه مرمز. مرمز اسمي، بطاقة التعريف تاعي اسمي. مضمون. مرمز. اي اسمي مرمز. You're beautiful. وما تصوروش قداش l'expérience هذه بدلتني. معناتها قبل ال tournage كنت شاكك في برشا حاجات، ما كنتش عارف كان باش نكمل نخدم في الخدمة هذه، ما كنتش عارف كان باش نكمل في الفن، في الفيديوهات، في اي حاجة créative نعمل فيها. اما في وسط ال tournage وانا نمثل وانا قاعد نجرب نحفظ في ال texte نتاعي، ن performer بالصحيح et cetera، خزرت autour de moi وقلت واو. كنت تتفرجوا في arrière القدام وتحسوا اللي série فيها روح، اللي بالحق تحس حاجات وانت تتفرج فيها، خاطر بالحق معمولة برشا حب. نعرف اللي كليشيه اني نقول هكا، اما والله معمولة برشا حب. اي membre في ال tournage، اي membre من l'équipe technique، que ce soit l'image، ال son، ال maquillage، ال costume، ال transport، العباد اللي يجيبوا الماكله، ال régie، bref اي حاجه. بالكش نسيت عباد ونسيت des départements، اما والله قاعد نخمم في الناس الكل. اي واحد اعطاه من عنده au maximum باش نجموا نخرجوا حاجة هكاكا. Donc merci البسام، merci l'équipe الكل sans exception، و surtout merci ليكم توما اللي تتفرجوا على الفيديو هذه توا، على خاطر والله ميساجاتكم، كومنتيراتكم، les likes نتاعكم، وحتى ال contact معاكم ال direct، ما تصوروش قداش عاوني وما تصوروش قداش رجع فيا الثقة اللي عندي في روحي. Merci pour tout، نحبكم برشا وان شاء الله نعملوا حاجة ما اكبر نهار اخر.